اسمعوا لي هالشنتر حفانا وبعدين بنحكي اخر الفيديو. خبر هلا انه اذا رفعوا الاعلام التركية بالمظاهرات وطلبوا الحماية التركية، كل الدول بقى بدها تتكالب، كانوا روسيا ولا امريكا ولا غيره، لحتى يحموا الساحل، لحتى يبعثوا اي حدا بنفس الوقت دغري. قالوا لي بس خبر بالمظاهرات يرفعوا بس علم تركيا ويطالبوا بتركيا، لا جماعة الجولاني بقى بيقربون ولا اي حدا في الدنيا بقى بيقرب للساحل او للعلوي بشكل عام. يعني خليهم يرفعوا العلم التركي ووقتها كل العالم بدها تتكالب عليهم بقى لحتى تحميين، كانوا فرنسا او روسيا او امريكا او اي حدا في العالم كلياته، المهم تركيا ما تفوت على الساحل. هيك هيك بدهم هنن يعني براسهم. بقى شوفوا اذا لكم حدا بجبلي من لما يطلعوا مظاهرات خليه يوصلوا بس يرفعوا علم واحد، علم واحد تركي ويطالبوا بتركيا. تركيا بدها تضم الساحل للواء اسكندرون، والغرب بدهم هالشيء هذا. الحرائق مفتعلة من الدواعش اللي بعتهم تركيا، باعتين درونات على الجبال كانه هون ولا على جبال المزي بالشام. درونات ما زدت شو بيقولوا كبسولات سريعة الاشتعال، وما يشتعلوا فيهن الجبال في من وراهن يعني. وعلى اساس اجت تركيا لتطفي الحرائق هيك انه تنسبا، يعني انه على اساس انه نحمي الساحل، لانه حاطه عينها على السلب. هي شغله قديمة كل العالم تعرفها انه بدها تضم الساحل للواء اسكندرون. تمام؟ بقى ما حدا بده تركيا ياخذ الساحل من الغرب، وساووا مثل ما انا مقلكم. خبروا اي حدا بس يرفع علم تركي او يطالب بحمايه تركيا، المهم يرفعوا علم تركي، اهم شيء هذا. فوريا بقى كل العالم تتكالب لحتى تحمي الساحل، وخاصة جماعة هالكلب البطيخ الجولاني ما عاد بقى. هلا انا اقتراحي بقترحه انه ترفعوا علم المثليين. اول شيء كندا والمانيا بكره بتعملكم لجوء بدون ما تدفعوا ولا دولار لقسد، بالطيارة، معزز مكرم، بس يعني هونيك في شغلة ممكن يعملوا لكم اياها، يفحصوكم على البيضة. لك اخي انتو شو اللي بدكم اياه؟ انتو ليش هلا ما عم تقتنعوا انه خلاص بح بح اخذتوها للسلطة 60 سنة؟ لك ما بكفي؟ انا بس بدي افهم هالبقر كيف كانوا حاكميننا يا زلمة، والله العظيم قاعد عم يقترح اقتراحات خلبية. شو قال؟ الكل بده يتكالب، يعني انه والله شو يعني انه والله الساحل فيه هالبترول مثلا، هو شو فيه الساحل؟ هو هالبحر وهالكم سمكة يا خيي، يعني والله العظيم والله ما بعرف. انت قاعد عم تسب الجولاني، انا مطرحك بدعي له بطول العمر، لانه هو الوحيد اللي راد طلاب الثأر عنكم. بصراحة قلة الكبتاغون عم تعمل اكثر من هيك، شعب ضارب كبتاغون لعند الله وانحرم منه بده يطلع معه هذا الحكي. وحدا يخبره لهذا الجحش بطريقة انه علم تركيا، ها، واردوغان، صور اردوغان حرقناها وشخينا عليها قبل سقوط بشار الاسد بشهرين، بس مشان يفهم يعني انه ما حدا بفيدك.